الناس اللي دوزوا ال permis في المغرب، الناس اللي تعلموا وساقوا في المغرب وسبق لهم سمعوا شدوا اليمين، راه هادو غيعرفوا هاد القضية هادي. انا شد اليمين صراحة الله نفعتني وبزاف. فيما كنحس براسي ماشي هي هذيك، ولا تبلوكيت، ولا شي بنادم عامل لي شي ضجه في حياتي ولا في المشاعر ديالي ولا في كل شيء، سواء في الدار ولا برا. غير شد لي من الدار كتكون مبدله على شد لي من برا باش نكونوا متفاهمين. دابا انا ملي كيوقع لي الضجيج في عقلي وفي المشاعر ديالي، كيوقع لي اكتظاظ في الدار، كنقول لهم شد اليمين، راه انا خصني نرتاح. مع الباب جات في الجهة اليمين، كنقول شد اليمين، راه شد اليمين، راه ديما شايد اليمين، شد اليمين، كلشي شد اليمين. وما احلاها من تبقى برا. لا برا شد اليمين هو شي واحد مبرزط لك العقل ديالك، مكركب لك المشاعر ديالك، كيدحس في حاجات اخرين، كيدحس لك على الحاجة اللي مهمة، كيدحس اي تما عين دحس الدنيا، كيشقق لك شعرك، كيشقق لك راسك. شد اليمين، عطية باخا direct، شد اليمين. هادشي اللي كاين. ايوا انا قلت نشارك معكم، مع كلشي شد اليمين في هاد الساعة، قلت نشارك معكم.